بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنتكلم على تاني نوع من البرايمري كوليكشن تايب الموجودة في السويفت، اللي هي الست. الست هي كوليكشن تايب بتخزن الداتا، بس بتخزنها يونيك. خلينا نشوف ازاي بنعرفه. هنقول له var set variable equal square brackets، وهنعرفه مثلا هنقول له أحمد محمد. تمام. عشان كده هي بالنسبة لي array، عشان اعرفها اللي هي ست، فبقول له نقطتين فوق بعض واكتب له ست. فهو كده اعرف ست حط فيها احمد ومحمد. الست بتخزن الداتا يونيك. يعني ايه بتخزنها يونيك؟ يعني انا لو جيت قلت له ضيف لي محمد تاني، هيخزن محمد مرة واحدة. لو قلت له بلاي هيخزن محمد مرة واحدة. لو زودت محمد بس كابيتال، الام كابيتال، فنلاقيه زود محمد الام كابيتال. هنا هو خزن الداتا يونيك، وخزنها مش بنفس الترتيب، نوت اوردرنج، مش مترتبة، مش بنفس الترتيب اللي انا عطيته له. تمام. بستخدمها لو مثلا عايز اخزن داتا ما تتكررش. ازاي اعمل insert لفاليو جديدة جوه الست؟ فاقول له set variable dot insert، وهقول له الفاليو الجديدة اللي انا عايز اعملها insert. هنقول مثلا هندسة، واقول له play. فهو قال لي ايه؟ قال لي inserted true، يبقى هو عملها inserted. والممبر after insert، الحاجة اللي عملها inserted اللي هي هندسة. تمام. طب خلينا نجرب اللي احنا نعمل insert تاني. هيقول لي inserted بفولس، يبقى هو هنا ما عملهاش inserted. ليه؟ عشان هي اصلا موجودة. يعني عشان احنا هنا لو جينا شفنا السيت فاريبل ديت، هنلاقيها موجودة هندسة. فانا لما بقول له insert لنفس الحاجة هيقول لي هي اصلا موجودة، فمش هعمل لها insert عشان هو بيخزن الحاجة يونيك. تمام. هنا احنا ممكن نتشيك اذا كان عمل لها بيعمل حاجة insert ولا لا. هقول له if set variable dot insert swift مثلا. تمام. dot inserted، يعني لو هو يتعمل لها insert print success. لو هي ما عملهاش insert print failed. تمام. يبقى انا بقول له اعمل لي insert لسويفت. لو هي حصل inserted success، لو هي ما حصلش insert print failed. تمام. فهو طلع لي هنا اللي هي success، عمل لها insert. لو جينا عملنا العملية دي تاني وقلت له بلاي، هيطبع لي فيلد. طلع لي في الاول هنا success، واما جيت كررت العملية تاني قال لي فيلد عشان هي اصلا كانت موجودة. فهنا لو حبيت اتشيك على الحاجة اعمل لها insert ولا لا. دلوقتي لو عايز اشيك السيت فاريبل ديت فيها فاليو معينة ولا لا، فهشيك عليها ازاي؟ اقول له if set variable dot contain، لو فيها القيمة اللي هي هندسة مثلا print
found else parent not found. تمام. يبقى هنا انا بشيك هندسة دي موجودة جوه الست ولا لا، الست variable دي contains بتحتوي على الهندسة ولا لا. لو قلتولي بلاي قال لي found موجودة. طب لو جيت قلتله مثلا هندسة سويفت هي فيها القيمة ديت التكست ده ولا لا، لو قلتله بلاي هيقولي مش موجودة not found. تمام. يبقى انا بشيك القيمة دي موجودة ولا لا عن طريق contains. دلوقتي لو عايز remove value من الست فهقول له set variable dot remove وهقول له الحاجة اللي انا عايز remove سويفت مثلا. واقول له بلاي فرجع لي برضو هنا قيمة الحاجة اللي هو عمل لها ريموف. طب لو قلت له حاجة مش موجودة، قلت له ريموف حاجة مش موجود اصلا عنده، زي هندسة سويفت هيقول لي نل يعني ما لقاهاش. فانا لو عايز اتشيك اذا كان عمل ريموف للحاجة ولا لا فبقول له if let remove the variable equal set variable dot removed print success else print failed. تمام. يعني انا بقول له هنا لو انت اول حاجة احنا هنا بس هنعمل كومنت على الريموف عشان نشوفها اللي هي ولا لا. فانا هنا بقول له واعمل كومنت على الحاجات اللي فوق دي كلها مش محتاجينها. تمام. بقول له لو الفاريبل ريموف variable دوت لو هو عمل له ريموف فهيرجعه يخزنه في الريموف variable ده. لو ديت مش بنل هيقول له سكسس اللي هو عمل لقى الفاليو ديت لقاه وعمل له ريموف. لو ما لقاهوش هيقول لي فيلد فهنقول له بلاي هيقول لي فيلد. ليه؟ عشان هو ما لقاهوش عشان هو اصلا مش موجود. تمام. طب نعمل له insert هنا تمام ونعمل له بلاي تاني هيقول لي سكسس. هنا هو لقاه هنا عمل له insert وهنا هو عمل له remove. لو مش موجود هنعمل له كومنت كده مش موجود وقلت له بلاي فهو دلوقتي السويفت دي مش موجودة جوه الست فقال لي فيلد مش هيقدر يعمل لها ريموف. خلينا ناخد الفاريبل من الاول كده عشان نشوفه قدامنا كده. خلاص هنتعرف اللي هو ست اصلا من الاول. تمام. وخلينا مش محتاجين دول برضو. فبقى عندي الست فاريبل دلوقتي اللي هو فيها بس احمد ومحمد. طيب انا عايز اعدل احمد فانا اصلا الست الفكره بتاعتها اللي انا مش هعرف اكسسه مش هعرف اكسس element عن طريق الاندكس. يعني مش هينفع اقول له set variable of index 0. لو قلت له بلاي هيقول لي error مفيش index 0. الست ما بتتخزنش بالاندكس بتخزن القيم يونيك وما بتخزنهاش بنفس الترتيب. طيب انا عايز اعدل القيمه جوه الاندكس فخلينا نعملها ازاي. هنقول له if let remove the variable زي ما عملناها فوق remove the variable removed equal set variable dot remove وهنقول له احمد. لو انت مسحت احمد معنى كده اللي هو لقاه يبقى هنقول له
set variable دوت insert ايه هندسة سوفت مثلا. تمام. هنا انا قلت له ايه؟ هنا انا قلت له لو انت لقيت احمد ومسحته اعمل لي insert الهندسة سوفت. معنى كده اللي انا قلت له ايه؟ اللي انت عدلت احمد بهندسة سوفت. ده لو حبيت اعمل موديفايد جوه الست. لو قلت له بلاي كده تمام، وقلت له set variable وبلاي، هلاقيت فيها محمد وهندسة سوفت بس ما لقيتش احمد. معنى كده اللي انا مسحت احمد وحطيت هندسة سوفت مكانها. دلوقتي هنتكلم عن الست اوبريشن، العمليات اللي احنا ممكن نعملها عن الست. هنمسح دوت خلاص مش عايزينه دلوقتي، وهنعرف 3 ست variable اللي هو الاود ديجيت والايفن ديجيت والسنجل ديجيت برايم نمبر. ايه الست اوبريشن اللي احنا ممكن نعملها؟ احنا عندنا اللي هو intersection، يعني الحاجات المشتركة ما بين A و B. symmetric difference، الحاجات اللي موجودة في A و B بس مش مشتركة ما بينهم. اليونيون، الاتحاد ما بينهم، الحاجة اللي موجودة في A و B. subtraction، الحاجات اللي موجودة في A ومش موجودة في B. خلينا نشوفهم واحدة واحدة. أول حاجة اليونيون، فهنقول let union array، هنخزنها في array variable equal odd digit dot union of even digit. تمام. وهنرتبهم بس عشان يبقوا واضحين قدامنا. sorted، هنرتبهم. هنقول له play، فهنا عنده الاود ديجيت 1 و3 و5 و7 و9، والايفن من 0 ل8 even. فهو هنا جاب المشترك ما بينهم كلهم، جابهم من 0 لغاية 9. تمام. تاني حاجة عندنا الانترسكشن، equal odd digit dot intersection مع single element digit، وانا اعمل له sorted عشان يبان بس. تمام. وهنقول له play. عندي الاود ديجيت وعندي دوت السنجل، فجاب المشترك ما بينهم. المشترك ما بينهم ايه؟ الواحد هنا مش مشترك، التلاتة هي مشترك ما بينهم هما الاتنين فجابها. الخمسة مشترك، السبعة مشترك، يبقى هو جاب المشترك ما بين الاتنين ست دولت. تالت حاجة عندنا السيمتريك ديفرنس، odd digit dot symmetric difference السنجل برضه، وهنعملها sorted. هنقول له play. جاب اللي مش مشترك ما بينهم هما الاتنين، يعني 1 مش موجودة هنا فجابها، 2 مش موجودة فوق فجابها، يعني شال كل المتشابه وجاب المختلف بس، 1 و2 و9. آخر حاجة عندنا subtraction، اللي هو موجود في الأول مش موجود في التاني. let subtraction equal الأوت digit dot subtraction، وهنخليها مع السنجل برضو dot sorted. وهنقول له play، فجاب اللي موجود
1 و9 موجودين في الأود بس مش موجودين في السنجل ديجيت. تمام، ده كده الأوبريشن اللي ممكن نعملها على السيتس. دلوقتي هنشرح السيت ممبرشيب and equality. يعني ايه؟ دلوقتي احنا لو عندنا 2 ست، عايزين نشوف الفاريبل اللي موجودة في كل ست متضمنة في الست الكبيرة ولا لأ. تمام، أول حاجة احنا هنشوف الايكواليتي. هل عندنا ست نمبرز وأود، ست اسمها نمبرز وست اسمها أود ديجيت وست اسمها أود ديجيت 2. عايزين نشوف الايكواليتي، هنقول له الأود ديجيت equal numbers. انا بقول له هل الاود ديجيت بتساوي النمبرز، هقول له بلاي، قال لي فولس، دي مش بتساوي ديت. طب الاود ديجيت equal اود ديجيت 2، هما هي نفس البارامتر اللي في الست، واقول له بلاي هيقول لي ترو. يبقى الايكواليتي بيشوف الممبرشيب اللي موجودة في كل ست متشابهة ولا لا. تمام، تاني حاجة هنشوفها السبست، يعني الست رقم بي ديت الحاجات اللي فيها موجودة جوه الست الكبيرة اللي هي ايه. خلينا نشوف هنعملها ازاي. فهنقول له الاود ديجيت دوت is subset of النمبرز، يعني الاود ديجيت دي موجودة جوه الست بتاع النمبرز، وهنقول له بلاي هيقول لي ترو، يعني كل الحاجات اللي موجودة في الديجيت دي موجودة في النمبر. طب خلينا نغير مثلا الاود ديجيت دي، نزود 11 هنا ونقول له بلاي. 11 مش موجودة في النمبر، بقى كل دول موجودين و11 مش موجودة، فهنا هيديني فولس. تمام، فاحنا هنرجعها زي ما كانت وهنقول له بلاي. يبقى هنا بيقول لي الاود ديجيت سبست جزء من النمبرز ولا لا. تمام، تالت حاجة سوبر سيت، يعني بقول له النمبر is superset of odd digit. يعني هل النمبر تحتوي على كل اللي موجود في ال odd digit، هقول له بلاي هيقول لي true، عشان النمبرز بتحتوي على كل حاجة موجودة في ال odd digit. آخر حاجة هنتكلم عليها إن is strict subset و is strict superset. خلينا نجرب نكتبهم كده تحت بعض. يعني هنا هنقول الاود ديجيت دوت is strict subset من النمبر، وهقول له بلاي هيقول لي true. ايه السبست؟ بتشوف الاود ديجيت دي جزء من النمبر ولا لا. والايز ستريكت سبست بتشوف برضو الاود ديجيت دي جزء من النمبر ولا لا، بس كمان بتشيك اللي الاود ديجيت ما بتساويش النمبر. يعني ايه؟ خلينا ناخدهم كوبي ونقول له الاود ديجيت ديت جزء من النمبر، جزء من الاود ديجيت، والاود ديجيت دي is strict subset من الاود ديجيت نفسها، وهنقول له بلاي. هنا ما قلت له الاود ديجيت جزء من النمبر قال لي ترو، والاود ديجيت is strict subset من النمبر قال لي ترو. الاود ديجيت subset من الاود ديجيت نفسها، يعني الاود ديجيت جزء من الاود ديجيت صح. هنا ما بقول له الاود ديجيت جزء من الاود ديجيت is strict من الاود ديجيت، هي جزء منها بس ما تساويهاش. هنا كمان بيتشيك اللي هي ما تساويهاش. تمام، فعشان كده هو طلع لي فولس. ليه؟ عشان الاود ديجيت بتساوي الاود ديجيت.
نفس الموضوع is strict super set. يبقى هنقول له النمبر دوت is strict super set من الاود ديجيت، هيقول لي true. هو بيحتوي على الاود ديجيت. طيب النمبر بيحتوي على is strict super set من النمبرز، هيقول لي false. هو النمبر بيحتوي على كل حاجة في النمبر، بس النمبر هنا بيساوي النمبر، فهي دي اللي تشيك الزيادة الايز ستريكت بتعملها، بتشيك الاتنين ما بيساووش بعض. كده احنا وصلنا لنهاية درسنا النهاردة، وان شاء الله الدرس الجاي نتكلم عن الديكشنري.